هيدا واحد من المشاريع الأونلاين المشبوهة؟ خليني أكون صريح معك، أنا فكرت نفس الشي بالأول، بس الحقيقة مش هيك. الشغل الحقيقي له نظام حقيقي، والنظام الحقيقي في ناس حقيقيين، والناس الحقيقيين بيحققوا نتائج حقيقية، وهيدا الشغل حقيقي. كيف بعرف؟ لأنه شغل منظم رسمي بيندفع عليه ضرايب مثل أي business تاني. هيدا digital affiliate marketing، نفس النظام يلي بتشتغل فيه عدة شركات مثل أمازون وأوبر، بس من جهة يلي أغلب الناس ما بتشوفها. وطبيعي تكون متشكك، بالعكس هيدا دليل إنك واعي وعم بتعمل ال search تبعك. كرمال هيك ما عم بقلك تصدقني، عم بدعيك تحضر webinar مجاني وتسمع من ناس عاديين مثلنا، أهل، أطباء، مهندسين، مرضين، موظفين، عم بيستعملوا نفس النظام ليبنوا دخل من البيت. احضر، اسأل، وقرر بنفسك. ما بدك خبرة تقنية، وما بدك تبيع لأصحابك أو عائلتك، بس بدك تكون منفتح تتعلم شي جديد. إذا بهمك الموضوع بعت لي اسمك الكامل وإيميلك. See you on the other side.